كيف كيف. شفتيه؟ ايه، وعقلته، هو قدامي وانا قدامه، بديت نبكي قدام le juge. واللي غادتني c'est que صغير، شباب، خموس عليه، je me rappelle 19 ans، jeune homme، كي نقول لك الله يبارك عليه. غادتني، قلت تسمى c'est un jeune homme. تحبي تفهمي، تحبي تقولي الحق يسرق وكامل، mais en même temps تغيدك خاطش خدمة اللي كانت في هذاك. انا شفت العمل تاعك، كنتي سافرتي لواحد المكان، نسيت وين، واش من بلد، وتحطيتي في موقف انه ما كانش عندك سيرتك الذاتية وكل. Exactement، donc سماح نسامح، بصح تقعد. واعرة. تبقى.